السلام عليكم أعزائي عزيزاتي متابعين قناة جديد همیزات الهبال. جبنا لكم واحد الفيديو جديد من عروض وتخفيضات كازيون ماركيت ابتداء من 18 شتنبر إلى غاية 24 شتنبر 2025. هذا الفيديو هذا فيه عروض وأثمنة جد مميزة في أواني منزلية. كملوا معنا الفيديو حتى الأخير. الا طلعت عندك هاد القناه اول مره وكنتي باقي ما اشتركتيش معنا، خليني معاك واحد الاشتراك، وما تنساوش تفاعلوا لينا مع الفيديو بلي لايك وبالتعاليق وبارطاجيو لنا القناه مع الاحباب والاصدقاء ديالكم. ما نطولوش عليكم ونخليوكم تشاهدوا معنا الفيديو وفرجه ممتعه.